أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا سبحان الله. واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا الحمد لله. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا حياك الله. ما شاء الله. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا ما شاء الله. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا ما شاء الله. يرثني ويرث من آل يعقوب يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا سبحان الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام ما شاء الله. ما شاء الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام
ما شاء الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا يا زكريا إنا نبشرك بغلام سبحان الله. ما شاء الله. اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا حياك الله. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا ما شاء الله. وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية ما شاء الله. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا ما شاء الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم